السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي. هنبدأ مع بعض النهاردة أول درس في الترم الثاني بعنوان النشاط الزراعي وموارده في العالم. بفكر حضراتكم إن احنا بنتواصل مع بعض من خلال صفحتنا على الفيسبوك ومن خلال قناتنا كمان على اليوتيوب. درس النهاردة بإذن الله هنتكلم في أول حاجة فيه في الأنشطة الاقتصادية في حياة الإنسان. أنشطة اقتصادية يبقى أنا بتكلم على زراعة، بتكلم على صناعة، بتكلم على تجارة. طيب النهاردة هنتكلم في ايه؟ هنتكلم في النشاط الزراعي. بس قبل ما نتكلم في النشاط الزراعي محتاجين نشوف ان الانشطة الاقتصادية عندي ابتدت اللي هي تمر بعدة مراحل. زي ايه؟ زي الصيد. لما كان في مصر مثلا، عندي المصري القديم كان بيبدأ اللي هو يصطاد الحيوانات ليشبع حاجته من اكل، من لبس من حيوان. ازاي؟ هو مش كان بيستخدم جلوده عشان يلبسها؟ يبقى بيقدر كمان اللي هو يصطاده وكمان اللي هو ياخد الجلود بتاعته. عندي كمان الراعي. كان عندي نوع من انواع البشر في الوقت دوت كان بيبدأ اللي هو يرعى الاغنام، وكان منهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عندي بعد كده تربية الحيوان. تربية الحيوان لما ابتدينا اللي احنا ننزل عند وادي النيل وابتدينا نعرف الزراعة، ابتدينا كمان اللي احنا نربي الحيوان. يعني انا كده كل ده كان في وقت واحد؟ لا طبعا، انا كان عندي وقت كان في صيد، كان عندي رعي اغنام في مناطق، كان عندي تربية حيوان. طب هم ليه كانوا بيعملوا كل مرة حاجة من التلاتة دول؟ علشان يشبعوا حاجتهم الضرورية اللي هو الغذاء. طب بعد كده ايه اللي حصل؟ بعد كده ابتدى يتطور ويحصل عندي نشاط صناعي متطور في معظم الدول المتقدمة. طب ايه اللي دخل الزراعة في الصناعة؟ انا لو ما عنديش خضار هعرف ان انا ابدأ ان انا اجفف الخضار وابدأ ان انا ابيعه؟ لا. طب اعرف ان انا احفظه وابدأ ان انا ابيعه زي الاكياس اللي دلوقتي المجمدة؟ برضو لا. طيب انا لو ما عنديش فاكهة، ما عنديش فراولة، هعرف ان انا اعمل مربى؟ لا. يبقى انا عندي نشاط صناعي متطور في معظم الدول المتقدمة معتمد عندي على الزراعة. يعني انا لو ما عنديش زراعة مش هعرف اصنع. طب الإنسان عرف الزراعة إمتى؟ وأهم كمان مناطق انتشارها. الإنسان عرف الزراعة منذ 5000 سنة، والكلام دوت بيدل عندنا من أيام المصري القديم. وعرف معها الاستقرار. طالما انا عرفت استقرار او عرفت ان انا عندي ارض زراعية هعرف ازرع فيها، يبقى انا هستقر، هقعد عندها، مش هبدأ اتنقل من مكان لمكان عشان ادور على اكل، عشان ادور على مكان اقعد فيه. طب ما انا كده كده عندي الارض الزراعية، يعني عندي مية، يعني هعمل حياتي في المكان ده، يعني هقعد، هستقر. يبقى عرف الإنسان الزراعة منذ قد إيه؟ 5000 سنة. وعرف معها الاستقرار في الأراضي الخصبة على ضفاف النيل، يعني على الجانبي بتوع الأنهار. أهمية النشاط الزراعي في العالم إيه؟ هيفيدنا بإيه؟ إحنا عمالين نتكلم زراعة، هيفيدنا بإيه؟ مش هنلاقي ناكل لو ما فيش زراعة. يبقى هو مصدر رئيسي لغذاء الإنسان. الله، هو أنا باكل بس خضار وفاكهة؟ ما بناكلش بس خضار وفاكهة، بس هو مصدر رئيسي، هو حاجة مهمة بجانب بقى الأسماك والحيوانات. يبقى المصدر الرئيسي لغذاء الإنسان عندي بجانب الأسماك والحيوان طبعا الزراعة. بيرتبط على طول الزراعة بتربية الحيوان. يعني أنا دلوقتي عندي برعى الحيوان ده فين؟ في الأماكن اللي فيها حقول. عشان كده الاتنين بيرتبطوا ببعض. طول ما أنا عندي زراعة أنا عندي حيوان. مصدر مهم للمواد الخام الزراعية التي تدخل في الصناعة. هو انا عندي حاجات تدخل في الصناعة؟ احنا قلنا حاجات بسيطة قوي بنعتمد عليها في حياتنا اليومية، بس انا عندي حاجات بقدر ان انا اعمل منها لبس، وبتدخل مواد خام بنزرعها وتبدأ تخش في الصناعة. زي ايه؟ زي حاجة اسمها محاصيل الالياف تدخل في صناعة المنسوجات. ده منظر القطن. حضرتك لما بيجيلك اي لبس من القطن بيجيلك بالمنظر ده؟
لا طبعا، بنبدأ اللي احنا ندخله في صناعة عشان يجي لحضرتك في شكل لبس. يبقى انا عندي محاصيل الالياف اللي بتدخل في صناعة المنسوجات زي ايه؟ زي القطن، زي الكتان، زي الجوت. طيب انا عندي ايه الجوت ده؟ اولا هنقول عليه جوت، هنقول عليه جوت. قول اللي تقوله في اي حاجة في اي درس، انت اللي تنطقه واكتب لي الكلمة صح. يعني انا مثلا ما بحبش حرف الجيم في الكلام فبقول عليها جي، انا حرة. حضرتك بتحب تقولها جيم، براحتك. عشان كده قلنا قطن وكتان وجوت جوت، براحتك. طب ايه هو الجوت ده؟ هو نبات يزرع في المناطق الحارة ويدخل في صناعة الأقمشة الخشنة. وهنا ما حطيتلكش شكل النبات زي الصورة اللي قبليها، هنا حطيتلك شكل القماش الخشن بتاعه. يبقى انا عندي قطن، عندي كتان، عندي جوت. عندي ايه كمان؟ عندي المطاط الطبيعي. والمطاط الطبيعي ده لحاء الشجر. نعم، يعني ايه؟ يعني الحتة البني اللي عندي في الشجرة. فاي شجرة يطلع منها الحاجة البيضة دي؟ لا، في اشجار محددة بيطلع منها الابيض ده، وهنشوف دلوقتي هو ايه الابيض دوت من خلال الدرس. بس انا عندي شجر ببدأ اللي انا اكسر منها حتة وابدأ اخد العصارة البيضة او المادة البيضة اللي بتكون عندي جوه الشجر، ده بسميه مطاط طبيعي. طب يستخرج من ايه؟ يستخرج من عصارة اشجار استوائية. همسك الشجرة اعصرها؟ ما بعصرش الشجرة، انا ببدأ اللي انا اكسر حتة فيها وابدأ اخد السائل الابيض بتاعها دوت وابدأ اللي انا استخدمه، دي اسمها عصارتها. يبقى المطاط الطبيعي يستخرج من ايه؟ من عصارة اشجار. اي اشجار؟ لا، اشجار استوائية، ويدخل في عدة صناعات. منها ايه؟ اطارات السيارات. يعني ايه اطارات السيارات؟ اللي هي كاوتش العربية يعني. طب انا عندي النشاط الزراعي ده الاقيه في حتت معينه؟ ده انا كل القارات عندي اللي هي اللي على قد حالها دي الاقي عندي زراعه، لكن القارات اللي هي المتقدمه ما الاقيش فيها. ايه الكلام ده؟ لا، مفيش الكلام ده. ايه ده بجد؟ يعني الدول المتقدمه عندها كمان زراعه؟ الدول المتقدمه اللي فيها اللي في القارات الاقي فيها زراعه عادي. طب ازاي؟ عشان يسود النشاط الزراعي كل قارات العالم تقريبا. طب ليه بقى قلنا تقريبا؟ ما قلناش في كل قارات العالم وسكتنا؟ عشان حضرتك ما تنساش انتاركتيكا اللي هي غير مأهولة بالسكان، فالنبات فيها شبه منعدم. فعشان كده بنقول نشاط زراعي في كل قارات العالم تقريبا. وتنقسم الزراعة عندي لكذا نوع. هو كمان هتنقسم معلش، تعالوا نشوف هننقسم لإيه. اهم انواع الزراعة في العالم، عندي زراعة بيقول لي بسيطة يعني بدائية، بيتعاملوا بالحاجات اللي مش متقدمة. لكن عندي كمان زراعة متقدمة، والزراعة المتقدمة فيها حاجتين: زراعة تجارية علمية وزراعة كثيفة. تاني، زراعة المتقدمة فيها حاجتين: تجارة وعلمية، التجارية والعلمية، والزراعة الكثيفة. وهنتعرف على ده كله دلوقتي. يبقى ايه انواع الزراعة في العالم؟ زراعة بسيطة وبدائية، يا يجيلي بالمنظر ده يا بالاسم ده. زراعة متقدمة تجارية وعلمية، والزراعة الكثيفة. بصوا كده معايا على الخريطة، زراعة بسيطة. طيب هو انا لازم اعرف الحاجات دي؟ عشان يجيلي رقم على الخريطة ويقول لي الرقم، مثلا يجيبهولي في امريكا الجنوبية يقول لي الزراعة في المنطقة التالية هي زراعة نقط، بسيطة، كثيفة، بدائية. هو عايز نوع الزراعة وعايز يعرف انت عارف ولا لا الزراعة اللي في الاماكن دي نوعها ايه. تعالوا نعرف عشان لما يجيلي في امتحان نعرف نقوله. هلاقي عندي اول نوع الزراعة البسيطة اللي هي البدائية. الاقيها في المنطقة دي، الاقيها في الجزء ده في اسيا، الاقيها في وسط امريكا الجنوبية، الاقيها فوق عند امريكا الشمالية. طب احنا نقعد نقول كده؟ لا، هناخدها دلوقتي اماكن انتشارها بالظبط. يعمل بها اول حاجة عدد قليل من السكان في مناطق صغيرة ومعزولة.
يبقى انا بيشتغل فيها عدد قليل ولا كتير؟ هو قال لنا اللي عددها عدد قليل من السكان. طب في اي منطقة؟ لا، في مناطق صغيرة ومعزولة. طب زي ايه؟ بعض مناطق حشائش السافانا. يوجد مناطق اخرى زي ايه؟ زي المناطق الباردة في شمال كندا وفي ألاسكا. في المناطق الحارة فين؟ على هوامش الغابات الاستوائية، وحتى لحضرتك خريطة كاملة ليها. الخصائص بتاعتها ايه؟ بتتميز عندي بايه؟ بضيق المساحة. ودي حاجة حلوة؟ حاجة حلوة علشان بنستخدم فيها حاجات مخصصة ليها. حاجة حلوة عشان بتوفر الاحتياجات الغذائية للسكان. لا مش فاهمين؟ طب تعالوا بالراحة واحدة واحدة عشان نفهم. خصائص الزراعة دي ايه؟ تتميز بضيق المساحات المزروعة، يعني المساحة اللي هزرعها ضيقة صغيرة. طب جنب بعض زي الارض اللي بنشوفها؟ لا، هي متباعدة عن بعض، يعني الاقي هنا حتة، الاقي هنا حتة، الاقي هنا حتة، متباعدين مش قريبين من بعض. يبقى اول حاجة تتميز بضيق المساحة المزروعة وتباعدها عن بعضها. تستخدم فيها ادوات ايه؟ ادوات بدائية بسيطة. بنقول ان فيها ضيق في المساحة، مساحة الارض صغيرة، فمش هعرف اجيب آلة اكبر من الارض اصلا واقول لها انزلي اشتغلي في الارض، هيبقى صعبة جدا. يبقى ضيق مساحة فيها ادوات بدائية بسيطة، وتباعدها عن بعضها، الارض مش جنب بعض. طيب هيفيدنا بايه الكلام ده؟ هي بيفيدنا. طب هيفيدنا بايه؟ هيوفر الاحتياجات الغذائية للسكان، يعني الناس اللي قاعدين في المناطق دي هنقدر نوفر لهم الاكل، بس مش هنلاقي زيادة عشان اديه للدول التانية، مش هيبقى عندي فائض للتصدير. يبقى توفر الاحتياجات الغذائية للسكان دون وجود فائض للتصدير. طب انا عندي حاجات حلوة، يعني حاجات تتاكل. طبعا، مش بيقولك بتوفر الحاجات الغذائية للإنسان. ألاقيها زي ايه؟ ألاقيها زي اليام. يعني ايه اليام؟ ده شكل اليام، درنات بتشبه البطاطا. طب بنعمل بيها ايه اليام دي؟ بنبدأ اللي احنا نجففها ونسيبها اللي هي تنشف يعني، ونطحنها عشان اعمل بيها ايه؟ اعمل بيها الخبز. اعمل بيها الخبز. ايه ده؟ هو انا مش بعمل الخبز من القمح؟ امال احنا ازاي بنقول يام؟ هو انا قلت لك ان الكلام ده عندنا في مصر؟ طب ما تشوف دوت من ايه الاول. اليام هي درنات تشبه البطاطا، بتنشف وتطحن عشان نصنع منها الخبز في عدد من دول قارة افريقيا. زي مين؟ زي غانا ونيجيريا. يبقى اللي بيحصل او بنصنع منه الخبز في غانا ونيجيريا هو اليام. عندي ايه تاني؟ عندي ذرة وموز والكسافة او الكثافة براحتك. طب ايه هو الكثافة دي كمان؟ نبات ينمو في المناطق ذات المناخ الدفيء. يعني ايه كلمة دفيء؟ يعني ولا منه سقعة ولا منه حر، الجو معتدل، واحنا خدنا الاقاليم المناخية الدفيئة. وجذوره غنية بالنشويات. جذوره غنية بالنشويات. مش انا عندي الرز لما بنيجي نعمله بيبقى فيها نشويات؟ اللي هي المية البيضة الغريبة اللي بتطلع منه دي فيها نشويات. عندي كذا حاجة فيها نشويات. الكثافة الجذور بتاعته هي اللي غنية بالنشويات. يبقى تاني، الكثافة نبات ينمو في المناطق ذات المناخ الدفيء وجذوره غنية بالنشويات. تعالوا بعد كده نشوف الزراعة المتقدمة. والخريطة اللي معانا النهاردة فيها نوعين او فيها اللونين. فيها زراعة كثيفة اللي هي واخدة اللون الاخضر، والزراعة التجارية واخدة اللون الاورنج. طب بصوا كده على الخريطة، هلاقي فين زراعة كثيفة؟ هلاقي هنا، هلاقي هنا، هلاقي في افريقيا. ايه ده عندنا عند مصر؟ استنى بس، اهو كل ده الاقي فيها زراعة كثيفة. طيب الاقي زراعة تجارية؟ الاقي تحت في افريقيا، في جنوب افريقيا، الاقي هنا في اوروبا، الاقي في قارة اسيا، الاقي في امريكا الشمالية. طيب ما تيجوا نشوف هو موجود فين بالظبط ونعرف الفرق ما بين الاتنين ادق.
تعالوا نشوف الزراعة الكثيفة. كثيفة؟ كثيفة. يعني ايه كثيفة؟ الزراعة الكثيفة هي زراعة الأرض أكثر من مرة في العام الواحد. يعني أنا بزرع الأرض أكتر من مرة، يعني أزرعها مرة مثلا بطاطس، مرة بصل، مرة رز، مرة قمح، أكتر من مرة في العام الواحد. طب ليه؟ بهدف إشباع حاجة السكان المحليين. الناس اللي عندي عايزة تاكل، فأنا مش هينفع أزرعها مرة واحدة بس، لا ده أنا بزرعها كذا مرة علشان أوفر ليهم الأكل، الغذاء. بس خلي بالنا إن الزراعة الكثيفة للاستهلاك المحلي فقط. إيه ده؟ أنا كده هتلخبط. لا، ما فيهاش تلخبطة ولا حاجة. هو أنا عندي زراعة كثيفة، بزرع الأرض أكتر من مرة في العام الواحد. طب ليه؟ إشباع حاجة السكان المحليين، السكان اللي عندي هنا من الغذاء على الاستهلاك المحلي فقط، يعني للناس اللي عندي بس. طب الزراعة التجارية والعلمية اللي أنا بقول عليها الزراعة الواسعة، تعرف بنظام الزراعة الواسعة، وتهدف إلى الإنتاج التجاري الضخم. إنتاج تجاري يعني أنا هنا بتاجر طبعا، يعني أنا هنا بيبقى عندي إنتاج كبير جدا عشان أعرف أتاجر بيه. يبقى تاني الاتنين قدام بعض عندي في المفهوم. زراعة كثيفة هي زراعة الأرض أكتر من مرة في العام الواحد. ليه؟ عشان أشبع مين؟ حاجة السكان المحليين. يعني إيه المحليين؟ يعني اللي عندي في البلد من الغذاء، يبقى الاستهلاك المحلي فقط. طيب الزراعة الواسعة اللي هي الزراعة التجارية والعلمية، تعرف بنظام الزراعة الواسعة. طب بتعمل لي ايه؟ بعمل انتاج تجاري ضخم، انتاج كبير قوي عشان اقدر اتاجر بيه. الزراعة الكثيفة خصائصها ايه؟ صغر مساحة الحقول الزراعية. صغرها، احنا قلنا الناحية التانية في الزراعة البسيطة ان لما عندي ضيق انا معرفتش استخدم آلات. ايوه، وصغر مساحة الحقول الزراعية انا برضو هنا هيبقى من الصعب استخدام آلات وماكينة زراعية. يبقى صغر مساحة الحقول الزراعية عندي فيها نتيجتين: صعوبة استخدام آلات والماكينة الزراعية. الناحية التانية في الزراعة التجارية تتم في مزارع واسعة. المزارع عندي كبيرة واسعة، بس في أي مكان؟ لأ، في نطاقات محددة، في أماكن محددة، تتخصص في زراعة محصول معين. دي في أنهي زراعة؟ الزراعة التجارية. عندي بزرع محصول معين. طب ليه؟ عشان يعمل لي إنتاج كبير قوي أقدر أتاجر بيه براحتي. طيب تعالوا نتكلم هنا الخصائص ايه؟ تتطلب أيدي عاملة وفيرة. أيدي عاملة ليه؟ عشان الزراعة الكثيفة عندي فيها صغر مساحة حقول، يعني مش هعرف أجيب آلة، فهضطر أجيب بني آدمين تشتغل. طيب هجيب واحد بس؟ لا، ده انا هجيب عدد عمال مثلا 500 عامل عشان يبذر الحبوب، يحط لي الحبوب، واجيب 500 تاني عشان يبدأ يعمل على ري الارض، واجيب 500 كمان لتنقية الحشائش. يبقى انا عندي تتطلب ايدي عاملة قليلة ولا كتيرة؟ لا كتيرة وفيرة. يبقى تتطلب أيدي عاملة مالها وفيرة. ليه؟ لأنها تتم من خلال عمليات عديدة، مش مرحلة واحدة، ده عدة مراحل. طب هو سؤال بقى، هو أنا هجيب الناس دي تشتغل مرة واحدة عندي؟ لا. هو أنا بزرع الأرض هنا مرة واحدة؟ لا، ده احنا قلنا ان الارض عندي بزرعها باكتر من محصول في السنة الواحدة. يعني ده معناه ايه؟ معناه ان انا في كل مرة هيحصل كده هجيب عمال عشان يعملوا نفس العمليات. يبقى انا عندي تتطلب ايدي عاملة وفيرة تتم من خلال عمليات عديدة. بذر الحبوب، هنحط الحبوب، والري، هسقي الأرض، وتنقية الحشائش. تالت حاجة، الأرض عندي بتزرع أكتر من محصول في العام الواحد. طب تعالوا للناحية التانية، يستخدم فيها
احدث الالات الزراعية والطرق العلمية الحديثة. انا محتاج حاجة اعلى مستوى عشان اعرف ان انا اتاجر بيها، ده انتاج ضخم. طب ده هيعمل لي ايه؟ الالات الزراعية، انا عندي طرق علمية كمان حديثة. ده هياخد فلوس. لا، مش هياخد فلوس. يعني ايه مش هياخد فلوس؟ هيبقى عندي قلة التكاليف وقلة عدد عمال. كل التكاليف ازاي يا ميس وانت بتقولي لي انا محتاج احدث الالات الزراعية؟ طب تعالوا نفكر بيها بالعقل. هو انا هجيب الالات الزراعية مرة ولا هجيب في كل مرة هزرع فيها؟ لا، مش فاهم. يعني انا دلوقتي هروح لحد بيبيع الالات، هشتري منه الآلة مرة مثلا ب100,000. حلو، الآلة هتفضل عندي، فكل مرة هزرع فيها الأرض هستخدم الآلة اللي اشتريتها أول مرة. لكن لو رحنا هنا هنلاقي اللي كل مرة بنزرع فيها الأرض احنا بنجيب عمال عشان تعمل العمليات دي. فيبقى عندنا احدث الالات الزراعية انا بدفع مرة واحدة بس، يبقى قلة التكاليف وقلة عدد العمال. انا مش محتاج عمال كتيرة عشان انا كده كده اللي شغال عندي مكن. تعالوا نشوف اماكن انتشار كل واحد فيهم. اماكن انتشار هنا فين؟ في المناطق الحارة والمعتدلة. انا عندي حتتين اماكن حارة. طب ما تيجوا نفتكرها بحاجة عشان ما ننساهاش. مش انا عندي زراعة كثيفة؟ يعني انا عندي عدد الزراعة بتكون كتير. فالمناطق الحارة تساعدني ليه؟ تساعدني ليه؟ عشان الجو لما بيبقى حر بينزل لي مطر كتير، فبتبدأ الارض تشرب براحتها، ويبدأ كمان النبات ينمو مع الشمس بطريقة صحية فيطلع لي النبات كويس. عشان كده بيقول لي الكثيفة في المناطق الحارة والمعتدلة، وعادة ما تكون في المناطق كثيفة السكان. يبقى تاني الزراعة الكثيفة الاقيها فين؟ مناطق حارة، جو عندي حر، والمعتدلة. وعادة ما تكون الزراعة الكثيفة في المناطق كثيفة السكان. يبقى الزراعة الكثيفة في المناطق كثيفة السكان. طيب الاقيها ايه كمان؟ الاقي فيها اهم المحاصيل: قمح وذرة، قمح ورز وقطن. قمح، رز، قطن. يبقى اهم المحاصيل قمح ورز وقطن. تاني اهم المحاصيل قمح ورز وقطن. طب تعالوا نشوف اماكن انتشار الناحية التانية. جنوب شرق. جنوب شرق مين؟ جنوب شرق اسيا. شرق اسيا. حلو، شين هنا. شين هتاخد معايا مزارع الشاي والمطاط. يبقى اماكن انتشارها جنوب شرق اسيا فيها مزارع الشاي والمطاط. امريكا الشمالية. امريكا الشمالية خاصة فين؟ في الولايات المتحدة، في مناطق زراعة القمح والقطن. يبقى تاني اماكن انتشارها امريكا الشمالية ولايات متحدة، في مناطق ايه؟ زراعة القمح والقطن. واوروبا في مناطق زراعة القمح. اهم المحاصيل احنا عمالين نقول قمح قمح قمح، هيبقى ايه؟ قاف قاف. يعني ايه؟ يعني قمح وقطن شاي مطاط. قمح وقطن وشاي ومطاط. قاف قاف وشاي ومطاط. قمح وقطن شاي مطاط. طب الموارد الزراعية عندي نوع واحد؟ لا، ما عنديش نوع واحد في العالم، ده انا عندي عدة انواع. عندي محاصيل غذائية، وعندي محاصيل الياف، وعندي محاصيل ذات طبيعة خاصة. زي ايه الكلام ده؟ محاصيل الغذائية بتتقسم عندي لنوعين: حبوب غذائية، حاجات بتتاكل، او محاصيل سكرية يعني بطلع منها سكر. حبوب الغذائية قمح ورز وذرة. محاصيل سكرية السكر، قصب السكر وبنجر. قصب السكر والبنجر. قصب السكر والبنجر. قمح ورز وذرة حبوب غذائية سكرية، سكر وبنجر. طب والألياف قطن وكتان وجوت. محاصيل ذات طبيعة خاصة مطاط طبيعي وشاي وبن.
يعني من الاخر الاتنين بتوع المنبهات اللي انا بشربهم كده عشان نصحصح واحنا بنذاكر. طب المحاصيل الغذائية بتتوزع ازاي على العالم؟ يا خبر ابيض، هو انا هحفظ كل ده؟ بالراحة بس، احنا مش هنحفظ حاجة. خلي بالنا بس من الخريطة، وكتر الحل هنظبط بيه كل ده. طب عندنا ايه؟ مناطق زراعة الحبوب الغذائية الرئيسية. هيجي يقول لي في الحبوب الغذائية عندنا 2: قمح وذرة. قمح وذرة. هو القمح احنا بنستخدمه كتير؟ هو غذاء رئيسي اصلا لمعظم سكان العالم. ليه ايه؟ هو مش حضرتك بتعمل منه العيش؟ حضرتك بتاكل مكرونه يا ماما، انا عايز مكرونه وايت صوص، عايزها ريد صوص، اصل مش عايز مكرونه مش كده، عايزها بلونيز، عايز كذا من نوع من المكرونه، صح؟ طب ما المكرونه دي بتصنع من القمح. العيش اللي حضرتك بتاكله بيتعمل من القمح، والمكرونه والحلويات. يبقى انت بتعتمد على القمح في حياة حضرتك اليومية ولا لا؟ لا بعتمد. عشان كده بنقول اهميته يعتبر غذاء رئيسي لمعظم سكان العالم. بيصنع منه كام حاجة؟ 3: خبز، مكرونة، حلويات. طب بينتج في مناطق معينة؟ ينتج في كل قارات العالم، بس في دول ايه ليها السلطة عليه شوية. طب الدول دي في قارة ايه؟ قارة آسيا. قارة آسيا فيها 2: صين وهند. وخلي بالكوا من الترتيب، صين الأول، هند التانية. قارة آسيا. سألني على قارة فأنا عارف إن آسيا. سألني على دول هيسألني لا أولى لا تانية. أولى صين، تانية هند. قارة آسيا مالها؟ أولى القارات المنتجة للقمح، وأهم دولها في إنتاج القمح الصين والهند. هي أولى الدول عالميا في إنتاج القمح. طب والهند؟ الهند التانية. الهند التانية دول عالميا في إنتاج القمح. الذرة بعمل فيها ايه؟ بستخدمها علف للحيوانات. وخلي بالنا ان مش الذرة بس في الدرس ده اللي هنستخدمها علف للحيوانات. طب هتنتج فين؟ في معظم قارات العالم. القمح في كله، والذرة في معظم قارات. وهتلاقيني هنا ملونة الاتنين عشان ناخد بالنا. طيب الذرة بتنتج فين او اهم القارات فيها ايه؟ امريكا الشمالية هي اولى القارات المنتجة للذرة، ويستخدم معظم الانتاج علف للماشية. والباقي هتعمل بيه ايه؟ هياكلوه؟ لا، هيصدروه. يبقى امريكا الشمالية اولى قارات العالم منتجة للذرة، ويستخدم معظم الانتاج علف للماشية، وتصدر جزء منه الى الخارج. المحاصيل السكرية. المحاصيل السكرية احنا اتفقنا ره ايه؟ محاصيل سكرية ره. قصب السكر والبنجر، اخره ره واخره ره. قصب السكر والبنجر. طب البنجر ده اللي ماما بتحطه في السلطة؟ لا، ده بنجر وده بنجر. البنجر اللي ماما بتحطه في السلطة وفي اللفت والكلام ده اللي هو لونه الاحمر الغامق قوي، لكن البنجر ده شكله بتاع السكر. طب ايه الاهمية؟ قصب السكر يجي يقولك محصول رئيسي، محصول اول، محصول اساسي لانتاج السكر في العالم هو قصب السكر. طيب مين اللي بعديه؟ البنجر. ما انا ما عنديش غير 2: واحد متصدر محصول رئيسي واول واساسي قصب السكر، البنجر محصول التاني لانتاج السكر في العالم. ظروف الزراعة، او يجي يقول لنا غير ظروف الزراعة ايه؟ الاسباب المهيئة للزراعة هي. طب بيحتاج الى ايه؟ القصب. نفتكر دايما ان القصب مرتبط باسوان عندي هنا في مصر. طب ده بالنسبة للعالم؟ لا، دي حاجة بس سين ما بينا عشان نفتكر. القصب مرتبط باسوان. هو اسوان عندي درجة الحرارة منها درجة حرارة مرتفعة ومية كتير عشان عندي نهر النيل. يبقى برضو قصب السكر حرارة مرتفعة ومية وفيرة. حرارة مرتفعة ومية وفيرة، لذلك يزرع في المناطق المدارية الحارة في كل قارات العالم عدا ليه كده؟ ما كل قارات العالم مسيبينة؟ لا، في قارة اوروبا ما ينفعش نزرع فيها قصب.
طب ليه؟ لانها تقع في المنطقة المعتدلة. ويجي لي سؤال يقول لي بما تفسر لم يزرع القصب في قارة أوروبا؟ هنقول له لأنها تقع في المنطقة المعتدلة، وقصب السكر يحتاج إلى حرارة مرتفعة ومياه وفيرة. شكرا، مش محتاجة حاجة. هو كده كده احنا عارفين ان أوروبا ما ينفعش يتزرع فيها قصب. طب ليه؟ عرفنا من الدرس ان القصب عايز حرارة مرتفعة وعايز مياه كتير، وأوروبا منطقة معتدلة فما ينفعش. طيب نقدر نزرع فيها بنجر؟ ازاي يعني نزرع فيها بنجر؟ اصل البنجر بيحتاج الى حرارة معتدلة، فبديهي اعرف ازرع في اوروبا بنجر. طب ايه اهم الدول اللي اعرف ازرعها في اوروبا بنجر؟ اهم الدول هي فرنسا. يبقى اهم الدول اللي اعرف ازرع فيها بنجر في اوروبا مين؟ هي فرنسا. حلو، تعالوا نرجع تاني للقصب. أهم القارات والدول المنتجة للقصب برازيل، أولى دول العالم إنتاجا لقصب السكر البرازيل. طب والبنجر؟ بنجر أوروبا فرنسا، بنجر أوروبا فرنسا. أمريكا الشمالية ولايات متحدة، أمريكا الشمالية ولايات متحدة. يبقى تاني أوروبا فرنسا، أمريكا الشمالية ولايات متحدة. أكبر الدول المنتجة في قارة إفريقيا من البنجر هي مصر. يعني احنا عندنا بنجر وما عندناش قصب؟ تتخيل بالنسبة للعالم عندنا بنجر أكتر. يبقى أكبر الدول المنتجة له في قارة إفريقيا للبنجر هي مصر. طب عندي ايه تاني؟ بيقول لنا ان ينمو البنجر في كل من امريكا الشمالية واوروبا بسبب ملائمة المناخ، يعني الجو فيها كويس، والتربة الزراعية ملائمة. يعني ايه تربة زراعية ملائمة؟ لا ده درس احنا خدناه بالتفصيل في تانية اعدادي، التربة الثقيلة والتربة الخفيفة وامتى بنحط رملة وكل الحاجات دي. عشان كده بنقول ان البنجر ليه تربة زراعية متوفرة في امريكا الشمالية واوروبا. بيقول لك خد بالك، اهم الدول المنتجة للسكر، قصده يعني قصب السكر، برازيل هند صين على الترتيب. عشان لو جه قال لي اولى الدول المنتجة لكذا للقصب برازيل، التانية هند، التالتة صين. محاصيل الياف، وخلي بالنا ان هنا يقصد الالياف الطبيعية. ايه ده، هو في الياف صناعية؟ في ساعات لما بنلبس هدوم يبقى مكتوب فيها نسبة الالياف الصناعية فيها كذا، دي حاجة ودي حاجة. طب الالياف الطبيعية عندي زي ايه؟ زي القطن، وشوفنا شكله في اول الصورة. ايه هو او ايه اهمية القطن؟ القطن هو محصول مداري هام، عشان ننتج منه خيوط ابدأ اعمل منه خيط. طب الخيط ده هعمل بيه ايه؟ يستخدم في صناعة اجود الملابس والمنسوجات. اعمل بيه ايه كمان؟ ابدأ ان انا اخرج منه زيت بذرة القطن، زيت اسمه بذرة القطن، اللي انا ببدأ اعصر القطن فينزل لي زيت. انا بعصره بايدي؟ لا، بيخش مكن ويبدأ اللي هو يعصر لي بذرة القطن، وابدأ اللي انا استخدم الزيوت بتاعتها في كذا حاجة. طيب والباقي بعمل بيه ايه؟ هو باقي بذرة القطن هو بيبقى فيها باقي؟ طب ازاي؟ انا عمري ما شفت حاجة شبيهة لكده. لا حضرتك شفت حاجة شبيهة لكده. ازاي؟ بتاع القصب لما بتروح عنده بيكون العود طبيعي، بيخش المكنة بتاعته، بيخرج العود القصب مكان ما هو ماسك نفسه هو عبارة عن حاجة مبططة كده. طب ما هو ده بياخدوه ويبدأوا يعملوا منه الورق. عشان كده هنا بنقول بنبدأ نخرج الزيت من بذرة القطن، وبيستخدم المخلفات بتاعتها اللي بتطلع عشان نعمل منها علف، ما بنرميش حاجة. طب ايه اهم القارات والدول المنتجة؟ اسيا اولى القارات انتاجا، بتنتج قد ايه؟ ثلثي انتاج العالم، تلتين انتاج العالم من القطن اسيا اللي بتعمله. طب اهم دولها عندنا غيرهم؟ ريا وسكينة، الصين والهند. طيب عندي مين تاني؟ عندي امريكا شمالية، يبقى سين شين. ايه سين شين؟
اسيا اولى قارات، امريكا شمالية التانية، امريكا الشمالية تاني قارات انتاجا، التالتة اختها تحتها. يعني ايه؟ يعني اسيا امريكا شمالية، اخت امريكا الشمالية امريكا الجنوبية، تالت قارات العالم انتاجا. افريقيا الرابعة، افريقيا رابع قارات انتاجا. طب اهم الدول عندي ايه في افريقيا؟ مصر السودان اختها برضو تحتها. يبقى اسيا امريكا شمالية امريكا جنوبية، افريقيا الرابعة، افريقيا الرابعة. يبقى سين شين اختها تحتها، اسيا امريكا شمالية امريكا جنوبية، افريقيا الرابعة. اهم دول افريقيا مصر والسودان. عمالين نقول مصر مصر مصر، طب ايه لازمة مصر يعني والسودان في القطن؟ ما احنا عندنا 3 قبليهم. لا، ده القطن في مصر والسودان من اجود انواع القطن في العالم، وده مش تطبيل. امال ليه؟ عشان القطن في مصر والسودان من انواع القطن طويل التيلة، القطن الطويل، وده من اجود واحسن انواع القطن في العالم. تعالوا بعد كده نشوف المحاصيل ذات الطبيعة الخاصة. المطاط، وشوفنا فوق في الصورة اللي هو يستخرج من عصارة أشجار استوائية، ودي عندنا قراءة بس أنا حطاها عشان نعرف الأنواع. عندي المطاط نوعين، مطاط طبيعي ومطاط صناعي. يعني ايه مطاط طبيعي؟ مادة بيضة اللون تستخرج من الاشجار الاستوائية. طب بنبدأ نخرجها ونشتغل بها على طول؟ لا، بتعالج كيميائيا، بنحط عليها مواد عشان تبدأ تعمل لي اطارات السيارات. طيب مطاط الصناعي ده بنعمل منه ايه؟ بناخده من مشتقات البترول، ويدخل في التجارة الدولية عشان ينافس المطاط الطبيعي، ويتركز صناعته كمان في دول العالم المتقدمة. طب احنا ليه قلناها بسرعة؟ عشان الاتنين قراءة. طب المطاط الطبيعي ايه اهميته؟ قلنا تاني يصنع منه اطارات السيارات، ويدخل في صناعات اخرى مش علينا ومش هنشغل بالنا بيها. اهم القارات والدول، اهم القارات حبيبتنا اللي مكملة معانا. يبقى هيجيلنا الدولتين بتوعها. لا، غيرت. ايه ده بجد؟ بس هنا قارة اسيا في المطاط معظم انتاج، اولى القارات المنتجة للمطاط، واهم الدول بتاعتها هي تايلاند، وتعد اولى الدول عالميا في انتاج المطاط، الاولى بس مش الوحيدة ها. والتانية قارة افريقيا، تاني القارات المنتجة للمطاط. طب انا مش فاكر بصراحة اسيا هنا هفتكرها بايه؟ هفتكرها بحرمية في تايلاند لو اتفرجتوا عليها. هاجي بعد كده للشاي. الشاي هي اشجار دائمة الخضرة، دايما وراها اخضر وجميل كده. المحصول طبعا شاي، حبيب الملايين في مصر. طب موطنه الاصلي بيجيلنا منين؟ من شرق اسيا، يجيلنا الشاي من شرق اسيا. طب عشان يتزرع يعني عايز ايه؟ الشاي بنشربه والجو حر عادي، يبقى مناخ حار، بس واحنا بنشربه كده بنبقى عايزين ايه؟ نسمة هوا تطري، يبقى مناخ حار لكن الهوا رطب، يبقى شروط الزراعة مناخ حار وهوا رطب. طيب واحنا قاعدين ما بنشربش الشاي والدنيا متمطر؟ لا، بيتشرب، يبقى امطار غزيرة وتربة خصبة خفيفة، مش التربة الجامدة. وخلي بالنا ما بين انواع الترب، التربة هنا خصبة خفيفة. ايه اهم الدول المنتجة؟ الصين. الشاي اولى الدول المنتجة للشاي، هي اولى الدول العالم في انتاج الشاي. شرق اسيا الدولة الصين. بعد كده اسئلة سين وجيم اللي عندنا في ملزمتنا زي كل مرة وزي كل ترم. ده منظر الملزمة بتاعتنا 41 سؤال. طيب الاقيها منين؟ ابعتولي على رسائل الصفحة على الفيسبوك، او باذن واحد احد كده كده هتكون متاخده سكرين ونازله على صفحة الفيسبوك. اشوفكم على خير الدرس الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.